أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفیظ القرآن کے نئے سبق کے ساتھ انگلینڈ سے فقیر محمد مسعودی اور اسکاٹ لینڈ سے بیٹی ربیہ رفیق ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج ہم بیٹی سے سب سے پہلے سورہ ملک کی آیات جتنی آپ نے کو حفظ ہیں وہ ہم بیٹی سے سنیں گے، اور پھر نیو لیسن ان کو کہلوائیں گے، وہ پڑھیں گے بیٹی، اور پھر اس کے بعد ہم مشق کریں گے ترتیل کے ساتھ۔ جی بیٹا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بیٹا سنائیے آپ سبق پیچھے سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ سورۃ الملک مکیہ۔ مکیہ، صاف پڑھیں، سورۃ الملک مکیہ۔ سورۃ الملک مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا جی وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير صدق الله العظيم. چلو آگے پڑھتے ہیں نیا سبق اچھی طرح یاد کرنا. اچھا پڑھیے. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ بولیے. وأسروا قولكم أَوِ اجْهَرُوا بِهِ أو اجهروا به وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ وأسروا قولكم أو اجهروا به إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. یہ پھر پڑھیے. فامشوا في مناكبها فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وكلوا من رزقه وإليه النشور. وإليه النشور. اب آپ مجھے اوپر سے دیکھ کر سنائیں. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. اب ہم سورۃ النبا اس کی مشق کریں گے انشاءاللہ. آپ کو زبان نہیں آتی ہے وہ؟ جی چل پڑھتے ہیں. پیچ بھی آ جاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان للمتقین مفازا. زبان نہیں پڑھ رہے ہیں. اچھا. جی. ان للمتقین مفازا حدائق وأعنابا. جی پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين
للمتقين مفازا ये कॉफ पुर करें, मोटी आवाज, मुत्तकी. إن للمتقين مفازا जा भी सख्त है, मफाजा. ये सॉफ्ट नहीं है, बल्कि इसको टाइट करें जा की आवाज को. إن للمتقين مفازا मफाजा जा. फिर पढ़ें. إن للمتقين مفازا जी, ये आगे हा हा حدائق وأعنابا. नहीं, हा नहीं निकली, ये आवाज कल निकले. حدائق وأعنابا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. عطاء का طا, इसको क्लियर करें. عطاء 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 حسابا. عطاء حسابا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيम. ये जो इतने आज रहने दें, इसके अंदर जो मिस्टेक है ना, गलतियां, वो आप कल तक उसको सही करें इंशाल्लाह. अगले लेसन में हम इसको फिर आगे भी पढ़ेंगे और पीछे से भी इसको लहजे के साथ अच्छे तरीके से मशक करें इसकी, और सबक भी अपना जो है उसको याद करें. ठीक है, आज के क्लास का वक्त इख्तिताम पजीर होता है. इंशाल्लाह नए तहफीजुल कुरान के नए लेसन के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे. फ़कीर मोहम्मद मसूदी आपसे इजाज़त चाहते हैं. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू.